ديال القاطن كاين ارتفاع، كاين بزاف ديال المواد ديال القطن تزادت فيها، كاين اللي تزادت فيها 3 دراهم، كاين 4 دراهم، كاين 2 دراهم. بالنسبة للاسباب، الاسباب راه كثيرة، من بينها الجفاف اللي هو عامين هذه متتالية، وبالنسبة حتى للزرع وداك الشيء تيجي من كندا، تيقولوا الحرب القطنيه، تيجي الزرع تيجينا الرحبه، تيجي بوسحاب الكاميوات تيجي لنا الرحبه. الاغلبية تيكون ديال برا، الاغلبية دابا العدس ديال البلاد راه ما كاينش، راه مقطوع، راه الثمن ديالو راه تزاد بزاف، كان ب 15 درهم دابا ولاو تيقولوا فيه 21 درهم باش حنا ناخذوه، يعني غالي بزاف مقارنة مع كندا، كاين شوية ثمن طايح. بالنسبة للدرويش الله يحسن العوان، راه الناس ما بقاش الاستهلاك كما كان شحال هذه. الحمص دابا راه الناس كانت تاخذ ب 2 كيلو 3 كيلو ولا تدير رابعه. الحمص كان تيتباع ب 15 درهم ولا تيدير 28 درهم 25 درهم، راه ماشي في استطاعه كلشي ياخذ الحمص. اللوبيا والعدس راك عارف، اللوبيا دابا راه دايرة 22 درهم، كانت ب 14 درهم دايرة 24 درهم 22 درهم على حسب الجودة ديال اللوبيا. حتى القدرة الشرائية ديال المواطن الله يحسن العوان، راه ماشي كلشي قادر دابا ياخذ اللوبيا. المعيش اليومي ديال الضعيف راه كله تزاد، والركود راه كاين، انت تشوف راه حال السوق راه هي هذه، كلشي دابا تيشكي كما تيشكي المواطن، حتى حنا راه تنشكيو معاه، حتى حنا راه تنتقداو، حتى حنا راه تنصرف. الغلا بالنسبة للقطنيه بحال الحمص، حمص هذا العام المنتوج قليل شوية، المنتوج قليل وما داخلش دقه واحدة، يعني كل واحد داكشي كيجيب شوية بحال خطط، يعني بحال قلتي الفلاح متحكم في السوق، ما بقيناش حنا كنتحكموا في الفلاح، الفلاح كيعطيك يعني على القياس باش يخليك ديما، كيخلي السوق ديما جيعان. بالنسبة للوبيا، اللوبيا كانت غير في وقت الانتاج ديالها كانت 13 chance شوية 14 chance، في ظرف شي 20 يوم شهر وصلت 19 درهم 19 chance. ملي جات ديال برا دخلت السلعة ديال برا ديال مصر، لقات ديال البلاد طالعه بقات في الثمن ديالها، يعني ما هرستهاش باش تنزل. ملي كان السوق غالي كان عليهم يدخلوا اللوبيا قبل، يكون عندنا stock في البلاد، وباش تكون المنافسة ما بين ديال البلاد وديال برا. معلوم كاين السماسري اللي كيحكروا السوق، الناس اللي كيحطوا السلعة بزايد، كاين اللي تسولو دابا يقول لك عنده 40 طن 50 طن في المكازا، كيتسنى حتى تغلى عاد يخرجها ليه. كاين الشيء تا هو راه كيساعد في الغلا ديال السلعة.